Assalamu alaikum. Walaikum salam. How are you? Good. Okay. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, you should start the first qaida lesson. Okay. The first part of the lesson. Yeah. Alhamdulillah. Tommy, turn it down. I started. Um, ولا ولا what? ولا ولا تحاسون وقفا ولا تحاس تحاس No. تحا Look at after the ha. What's this letter? ضاد. ولا تحاد ولا تحادوا ولا ولا ت- ولا تحادون. ولا تحادون وقفا ولا تحانو تحادون تحاد. ولا تحادون. Mm. Next one, read with with spelling. واو صاد فتحة صاد double صاد standing فتحة No, swat. Look at after it I as mean صاد فا standing فتحة صوف فا فتحة فا standing فتحة فا وصوفا mm, فا كسرتي وصوفاتي mm. وقفا وصوفت والصافات. وصوفت. Okay, next one. You can also read with وال spelling, okay? اوكي جيم جيم ألف فتحة جاء Mm, حمزة فتحة جاء تا كسرة تا صاد كسرة تس mm, جاء تس mm, صاد صاد قا فتحة صاخ صاخ صاد فتحة من قا فتحة قا صاد ألف قاف فتحة صاخ. صاد ألف قا فتحة صاد صاخ صاخ. Yeah. صاخ Mm, جاءت صاخ mm, صاخ mm. تعدب Ta. تعزمت جاءت الصخرة Mm. وقفا جاءت الصاخة Stretch it. جاءت جاء الصاخة. جاءت الصاخة صاخة وقفا جاءت Mm. صاخة
جاءت جاءت الصاخات وقفا جاءت الصاخات صاخة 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 جاءت الصاخة جاءت الصاخة وقفا وقفا جاءت الصاخة جاءت الصاخة. جاءت الصاخة. Okay, now you should read next one. أول فإي فإذا فإذا جاءت الطامة وقفا ف فإي فإذا This one فإذا also, this one also. oh that's a lot and فإذا جاء جاءت الطامة الكبرى وقفا فإذا جاءت الطامة الكبرى كبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى وقفا فإذا جاءت الطامة الكبرى. Read with the spelling. Huh? Oh, that one? All of that? Okay. جزاء أن الملا ملائكة It's carved. to إن No, read from beginning words. Oh, جزاء جزاء Wait a No. minute, you are not understanding like this. جزاء Now read, what's this? جزاء جزاء ال الملكة ال الملائكة
الملائكة الملائكة إنا أعطينا إ- إلينا إلينا إي- إيا إيا إيابة بتم إيابهم إيابهم إلينا إلينا إيابهم إيابهم إلينا إلينا إيابهم. إيابهم. Okay, now start recite Surah An-Nas. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Okay, recite Surah Al-Falaq. أم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Recite Surah Al-Ikhlas. أم سورة الوات Surah Al-Ikhlas. أو قل هو الله أحد الله الصمد Hmm? لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Recite Surah Al-Lahab. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب أمين في أمين سيصلى سيصلى نار ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Okay, recite Surah Al-Nasr. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Surah Al-Kafirun. قل يا أيها الكافرون لا لا. أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Okay, recite Surah Al-Asr. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Surah Quraysh. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي فليعبدوا فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. recite Surah Al-Kawthar. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Surah Al-Ma'un. أم أم آه أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم
فذلك الذي يدع اليتيم أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب يكذب بالدين بالدين فذلك الذي يدع اليتيم أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم يدع اليتيم. يدع اليتيم Tell me first kalima. فالكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second Meaning? kalima, Meaning. there's no God except Allah and Prophet Muhammad, peace be upon him, Allah's messenger. Second kalima. Second kalima, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هذه. Okay. Third kalima. Third kalima, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fourth. Fourth kalima, لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال وإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Fifth kalima. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أذنبته عمدا عمدا أو أو خطأ سرا أو علانية أو علانية وأتوب إليه. وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله ربي ربي من كل ذنب من كل ذنب أذنبته أذنبته عمدا عمدا أو خطأ أو خطأ سرا سرا أو علانية أو علانية وأتوب إليه. وأتوب إليه. Okay, now tell me dua for sleeping, اللهم باسمك أمت وأحيا. dua for waking up, الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. dua for eating, Dua for eating. Bismillah wa ala. بسم الله وعلى بركة الله. During the meal, During the meal, what's بسم الله أوله وآخره. dua for after eating, دعاء الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. dua for entering toilet, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. leaving toilet, أم أ- غفرانك غفرانك الحمد لله الذي أحيا أذهب أن أذهب عني العذى وعافاني وعافاني. وعافاني. Okay, tell me dua for drinking milk,
اللهم بارك لنا فيه فيه وزدنا منه. Wow, for traveling. أم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين ولا أمين إنا أمين وإنا. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Is it enough for today? Yes. Okay. Assalamu alaikum. Bye. وعليكم السلام. Bye.